في التيدي انا كندير لكم واحد القضيه مزيانه، والصراحه كما لاحظت مع شي اخوان، حنايا دابا في الديستونسيال، دابا بهاد الطريقه عن بعد كنشتغلوا اكثر ملي كنا كنشتغلوا بالحضوري. علاش؟ لان الوقت ديالي تقريبا اغلبه يعني كيمشي في استعداد للتمارين وهذاك الحصص المقبله، خصوصا التيدي. وغتلاحظوا بان كاين بعض التمارين جديده او حتى الالقاء ديالهم بطريقه التسجيل ديالهم واعداد التسجيل وداكشي راه كيطلب الوقت، وهادشي غينفع الطلبه ان شاء الله. غير كنعاود لكم من جديد بان التسجيل اللي كيكون في جوجل ميت راه كنديرو في فيسبوك، والتسجيل اللي هو اضافي بوحدو كيكون فرونسي راه كنديروه في موديل. ولعلمكم ان موديل غيتبدل، موديل ما يبقاش في الجامعه، لان لاحظنا بان حسب ما قيل لي من طرف رئيس المؤسسه بان موديل الجامعه بما ان بداو كيدخلوا اعداد كبيره ديال الطلبه ديال الجامعه كلهم ولا ما كيخدمش، ولهذا دابا غادي يديروا موديل خاص بكليه العلوم. دونك باش يكون عندنا يعني موديل ديالنا خاص بنا باش ما يبقاش هاد المشاكل هذه. والمهم بالله التوفيق. كما قلت لكم دابا قبل ما نبدا التيدي بطبيعه الحال غندير لكم واحد الرابيل هو تذكير، وهذه مزيانه خلي كندير لكم كل جوج المرات. دونك خصكم تعرفوا بان شوف عقلوا على الامور اللي كنقول لكم، كنصبروا نكون كنكتفت، ولكن دابا كنعاود لكم لي زيماج، كنهضر لكم على زيماج اللي هما مهمين. شوف بالنسبه للانرجي دون موليكول ولا كتساوي لينيرجي الكترونيك، باسكو لينيرجي الكترونيك كتعرف الكترون كتوجد في لا كوش كا ولا ال ولا ام و ان اكسيتيرا، هادو هما لي كوش انرجي الكترونيك. وشاك انرجي الكترونيك، chaque niveau électronique عنده دي نيفو فيبراسيونيل، وشاك نيفو فيبراسيونيل عنده دي نيفو روتاسيونيل. داكوغ؟ هانتوما كتشوفوا دابا هاد النيفو هذا اللي كندور عليه انا دابا هذا فوندامونتال الكترونيك، وفي هاد فوندامونتال الكترونيك كاين دي نيفو فيبراسيونيل. هذا فوندامونتال فيبراسيونيل، بروميير ايتا فيبراسيونيل اكسيتي، دوزيام ايتا فيبراسيونيل اكسيتي اكسيتيرا. دابا في هذا النيفو اللي هو فوندامونتال الكترونيك وفيبراسيونيل كاين دي زيتا اكسيتي روتاسيونيل، هادو اللي كتشوف صغيورين. دونك المهم حنايا خصنا هادو ستاتيستيك دو بولزمان، يعني شاك نيفو غير بالتومبيراتور، نعطيك غير لا تومبيراتور ونقول لك الاعداد اللي غادي تقدر تطلع لواحد المستوى اكسيتي غير بسبب لي تومبيراتور، باسكو كاينه لاجيتاسيون تيرميك. بون شوف ان سبيكتر انفراروج ملي يكون يديك فيه واحد سبيكتر انفراروج كيكون دابا بالنسبه لنا في الموين انفراروج ب 400 سنتيمتر موازان حتى 4000 سنتيمتر موازان. دونك الروتاسيون، شوف الجانب الروتاسيون اوتور ديال 400 وقل من 400، يعني في اش كيقولوا لها في داك الانفراروج لوانتان ان بتي بو في لوانتان، وفي الموين انفراروج. والفيبراسيون من هنايا من تقريبا 500 حتى 4000 كلها فيبراسيون. ولكن في هذه الروتاسيون كاينه دي فيبراسيون ماشي ما كاينينش، وفيهم دو روتاسيون، ولكن سبيكتر دو روتاسيون ما كنمثلوش كما هو السبيكتر ديال الفيبراسيون. فيبراسيون في شكل والروتاسيون في شكل اخر باش تميزوا بيناتهم. دونك شوف chaque vibration contient des rotations. Chaque vibration contient des rotations. Donc إذا عندك un spectromètre de grande sensibilité غتشوف فيه هذا شاك واحد فيبراسيون فيها دي تري، فيها دي روتاسيون. اذا كان عندك سبيكترومتر السونسيبيتي ديالو ضعيفه غتلقى غير الفيبراسيون ما غتشوفش هادو. بون دونك كنا درنا الفيبراسيون هضرنا عليها. دونك شوف عقلوا على واحد الحاجه عاود كذلك، لي روتاسيون اون بو با لي فوار كو دون لا فاز غازوز، يعني غير في لي غاز. في لي غاز كنشوفوا فيبراسيون اي روتاسيون، شوف هنا روتاسيون فيبراسيون. ولكن في السوليد والليكيد كنشوفوا غير الفيبراسيون خالصه بوحدها.
Donc, il y a un échantillon sur lequel vous êtes en train de travailler, l'effet normalement sur l'état physique ديالو اما liquide ou اما solide عرف بان فيبراسيون بوحدها. ولكن اذا عندك ان ايشانتيون اللي غنشتغلوا عليه يكون سو فورم غازو، في هذه الحاله عرف بان يمكن يكون عندك حتى روتاسيون. دونك فوالا كنا هضرنا على لوسيلاسيون باش تكتب الفيبراسيون. حنا ما كنسموش الفيبراسيون 1 سور لوندا هو النوم دوند، كنسموه النوم دوند هو 1 سور لوندا والفريكونس هو نو. دونك اوميغا ديال الفيبراسيون هو لا راسين كاري دو كا سور ام. وبالنسبه للموليكول ديال اتوميك ما كنهضروش على ام، كنهضروا على مو، لا ماس ريدويت ام 1 ام 2 ام 1 بلس ام 2، هذه لا ماس ريدويت. دونك الفريكونس دو روتاسيون الفريكونس دو فيبراسيون هي اوميغا كتساوي لا راسين كاري دو كا سور مو ماشي ام بالنسبه دو ماس. دونك بالنسبه للفيبراسيون سي فورم ديال لوسيلاتور هارمونيك، زيدنا درنا شي شويه هذاك ودخلنا عليه. ها هي كيفاش تكتب الانرجي الفيبراسيون، هذه كنكتبوا لها او في هي اش نو 0 فاكتور دو في بلس ان دومي. ودابا لا فريكونس ماشي هي اوميغا، لا فريكونس هي اوميغا على 2 بي. دونك كنقسموا على 2 بي لا راسين كاري دو كا سور مي. دونك هذه لا فريكونس دو فيبراسيون وهذه لينيرجي دو فيبراسيون. عقلوا على هذا. بالنسبه للفيبراسيون دابا غندخلوا الروتاسيون. دونك فيبراسيون هو او في كتساوي اش نو 0 فاكتور دو في بلس ان دومي. و في شنو لا فالور ديالها؟ كتبدا من 0 0 1 2 3 سون دي شيفر دي نومبر اونتي. دونك نو 0 هي 1 سور 2 بي لا راس. ولكن اذا بغيت هذه لا فريكونس، اذا بغيت تقلب على النومبر دوند يعني نو 0 باغ كنعملو الشرطه الفوق يعني هي 1 سور لوندا قسمها على سي 1 سور 2 بي سي لا راسين كاري دو كا سور مي. دونك بالنسبه للفيبراسيون عقلوا على هاد الجوج، هذه هي لا فريكونس او لا نوم دوند. اذا كانت نوم دوند تزيد لها سي، وهذا هو ليتا فيبراسيونيل. هما هادو. دابا غندخل نهضر لكم على لي زيتا روتاسيونيل. وملي نكتب على الانرجي خصك تكتب المجموع د كلشي الفيبراسيون زائد روتاسيون. دونك هادو لي زيتا فيبراسيونيل كوانتيك في واحد لوسيلاتور هارمونيك كوانتيك اكسيتيرا. كنا هضرنا على هادشي وهادو لي ستاتيستيك هضرنا عليهم. دابا غندخلو للغاز. دابا نورمالمون في لي كونديسيون دو ترانزيسيون هو انتقال من مستوى لمستوى اخر. دونك ترانزيسيون ça veut dire هو انتقال، هو ليكسيتاسيون. دونك دائما دلتا في لوسيلاتور هارمونيك واخا كوانتيك كنديرو دلتا في خصها تكون كتساوي ديما واحد. يعني من في ما يمكنليش ننتقل من في بلس 2، لا خصني ننتقل اما في بلس 1 او لا في موان 1، يعني اللي هي يعني المستوى اللي هو مباشر اما الفوق واما تحت. دابا هنا غنتقلو من في بلس 1. وهنايا غنشوفو كذلك حتى الروتاسيون شنو كتساوي. دونك هنايا اذا عملتي ديفيرونس دينيرجي كتلقى هي اش نو 0. باش ننتقل من هنايا خصك اش نو 0، و نو 0 هي لا فريكونس دو فيبراسيون. دونك شوف ها الشروط ديال الانتقال من واحد المستوى لمستوى. دلتا في خصها تكون كتساوي بلس ولا موان 1، ودلتا جي خصها تكون كتساوي بلس و موان 1. دلتا جي كتساوي 0 هذه كتسمى لا برونش كيو هي لا برونش انترديت، ودلتا جي كتساوي موان 1 هي لا برونش بي، ودلتا جي كتساوي بلس 1 هي دلتا هي ار هي لا برونش ار. وحنا نشوفو الكالكول هنايا ها هما. شوف دابا سيبوزون انا في هذا المستوى فوندامونتال، واذا مشيت للمستوى فوندامونتال هذه لا برونش كيو هي لا برونش انترديت ميمكنش دلتا جي كتساوي 0. ولكن داك فوندامونتال وطلعت بروميي تا اكسيتي في اخرى هنا في كتساوي 0. هاد المجموعه هادي كلها في كتساوي 0، والمجموعه اللي فوق منها هي المجموعه في كتساوي 1 هي لي تا اكسيتي. يعني غنتقل من في كا 0 من في كتساوي 1. ولكن شوف الجي انتقلت من جي كتساوي 0 جي كتساوي 1 يعني هي لا برونش ار. يعني 1 ناقص 0 هي 1 هي لا برونش ار. دابا العكس اذا كنت في نيفو فوندامونتال جي كتساوي 1 جي هنايا جي كتساوي 0. دونك هنا 0 ناقص 1 هي ناقص 1 هي لا برونش بي. وهنايا كنا درنا كالكول ديال الكالكول. ها هي اللي عقل على هادي دابا بالنسبه للغوطاسيون.
شوف بالنسبة للفيبراسيون قلت لكم او في كتساوي اش نو زيرو فاكتور دو في بلس ان دومي و في زيرو شنو هي لا فريكونس فيبراسيون هي 1 sur 2 بي لا راسين كاري دو كا سور مي. هادو جوج الحاجات في الفيبراسيون. دابا في الغوتاسيون اشنو خصك تعقل؟ دابا ها هي الفيبراسيون عودناها. شوف كيفاش كتبنا هي اش نو زيرو في بلس ان دومي، ولكن دابا ما كتبتش اش نو زيرو، عملت نو زيرو با. علاش؟ هادي هي 1 sur لوندا سي ها هي، لأن سي مضروبة في نو زيرو با هي نو زيرو. دونك هاد النص هذا هو الفيبراسيون، هو اش سي نو زيرو بار فاكتور دو في بلس ان دومي، هادي الفيبراسيون. والباقية روتاسيون. شوف روتاسيون كيف كتبوها اش سي فوا بي، بي على كونستون دو روتاسيون فاكتور دو جي بلس جي بلس 1، فاكتور دو جي فوا جي بلس 1. دونك هاد القسم الاولي النص الاولى لي فيبراسيون، النص الثاني هي الروتاسيون. دونك المجموع كلشي هو ليطا فيبراسيونيل روتاسيونيل. و بي شنو كتساوي؟ هي ا هي اش على 8 بي و كاري، اي هو المومون دينيرسي فوا سي، و اي كتساوي هي ميو فوا ار او كاري. دونك بالنسبة ليك في لا تيوري بالنسبة للفيبراسيون خصك تعقل ليكسبرسيون هي اللي قلت لك دابا، علما بأن نو زيرو بار هي 1 sur 2 بي سي لا راسين كاري دو كا سور ميو. وبالنسبة للغوتاسيون هي اش فوا سي فوا بي، بي كونستون دو روتاسيون ها ليكسبرسيون ديالها فوا جي بلس 1. صافي قضية سهلة. وهاد ليكسبرسيون هادي منا غنديرو كالكول سبيكتر، سبيكتر غنلقاوه كامل. وملي كنديروه شوف كنشدوه هاد النيفو هادو. دابا هذا تمرين غنديروه دابا ان شاء الله. هذا كنكتبو النيفو ديالو، هذا النيفو ديالو، هذا النيفو ديالو، كنمثلو لي زيكسبرسيون اللي عندي. هذاك العلاقة اللي شتي كتعمل في كتساوي زيرو، كتعمل جي كتساوي جي ولا جي موانزا ولا جي بلس، كنعمل كالكول عمل الديفيرونس بين هذا وهذا، والديفيرونس بين الفوقاني وهذا فوندامونتال، وكنلقى لينيرجي هي هادي. بالنسبة لابرونش بي كنلقى هادي هي اش سي نو زيرو با ناقص 2 اش سي بي جي. وفي لابرونش ار كنلقى اش سي نو زيرو بار بلس 2 اش سي بي فاكتور دو جي بلس 1. وهادي كنبداو نعطيو جي كتساوي. شوف في لابرونش ار شوف عندك هنا فاكتور جي بلس 1 يمكن جي كتساوي يمكن تبدا من زيرو، زيرو واحد جوج ثلاثة. ولكن في لابرونش ار بما ان هادي ما خصهاش تكون كتساوي لا فريكونس سونترال هادي، يعني جي كتبدا انطلاقا من واحد ماشي من زيرو. هنا في لابرونش بي كتبدا من واحد، في لابرونش ار كتبدا من زيرو. وعطي لي فالور ونتينا كنلقى هاد السبيكتر هذا ها هو. شوف هنا لابرونش ار هي على اليمين ها هي، هادي لا فالور كرواسونت ني زيرو با. شوف جي تساوي زيرو 1 2 3 نتا غادي، ها هما هادو هما كلهم لي غي كتسموا لي غي ولا لي بوند. هادي كلها سميتها لابرونش ار. وهاد جي هادي على الشمال سميتها لابرونش بي، ها هي كتبدا من واحد ما كتبداش من زيرو، واحد جوج ثلاثة ها هما. وهذا هو السيميتري ديال هذا. والوسط خاوي هذه هي لا برونش كيو. ولا برونش كيو انترديت هنا ما كتشوف والو، هنا كان هاد المسافة دوبل ديال هاد المسافات اللي كتشوف هنا. هذا هو لو سبيكتر دو روتاسيون. وفين هي الفيبراسيون؟ هو الوسط ديالها، الوسط ديالها هي الفيبراسيون. دونك نعطيكم سبيكتر حقيقي. هو سبيكتر حقيقي. دابا سبيكترومتر il peut enregistrer واحد لو سبيكتر دو روتاسيون ريال ديال واحد الموليكول دياتوميك اللي هي اش بي ار. غير كان هنايا في لاكس دي زابسيس دابا ما كاينش عندي النوم دوند، عندي لينيرجي الكترون فولت. باش نحولو شنو خصني ندير؟ وهذه كتعرفها بان هي اش نو زيرو قسمها على اش بعدا ها الاولى وقسمها على سي. اذا قسمتها على اش سي غتولي عندي اس سور لوندا، ولكن بالمتر موانزا غتلقاها خصك عاد تحولها لسنتيمتر موانزا. سافو دير خصك تقسمها على 100 عاود. دونك هاد الاعداد اللي عندك هنايا تقسمها على اش سي وتقسمها على 100 باش تلقى بسنتيمتر موانزا، غتلقى نون دون نو زيرو با. دونك الوسط ديالها هنايا، هاد الوسط هذا هو لا بوند كيو، هي لا بوند انترديت. هنا الوسط ديالها هو نو زيرو با، هنايا خصها تلقاها. المسافة اللي كتفصل جوج هي دو بي دو بي دو بي دو بي دو بي. هنا شفنا هنايا، شوف هنايا المسافة هنايا دو بي. باش علاش تشوف غير ايكويديستون دو دو بي، لا هنا ولا هنايا. علاش؟ لأن شو الاكسبرسيون هي دائما هاد لا فريكونس سونترال زيد عليها كنبدل غاد هنايا كنهضرو على فريكونس. باش تلقى لي فريكونس هادو سون دي زينيرجي، باش تلقى دي فريكونس تقسم على اش سي
فينا واحد ها هما مقسومين على اش سي. دونك لي نوم دوند هو نو 0 موان 2 بي جي بالنسبه لابرونش بي، ولا بالنسبه لابرونش ار هي نو 0 بار بلس 2 بي جي بلس 1. دونك دائما 2 بي 2 بي. دونك اذا عندنا جي كتساوي 1 ناقص 2 بي، واذا عندنا جي كتساوي 2 هي ناقص 4 بي، وحنا غاديين. دونك المسافه اللي كتفصل بين جوج ديال لي بوند اولا دوغي هي 2 بي 2 بي. دونك ولكن الوسطاني بوحدها هي 4 بي. دونك هنايا دونك فوالا يمكن ناخذ 4 بي هنايا في الاطراف، هنايا في الوسط هي لا سمحوا لي هنايا في الجنب في لابرونش ار ولا في لابرونش بي المسافه اللي كتفصل بين دو غي هي 2 بي، وفي الوسط 4 ديال بي. ويمكن نقلبوا على بي ودا سولونا على بي. دونك هذا سبيكت اخر هو. شوف هذا السبيكت هذا فيه دي دوبلومون، يعني فيه مدوبل، كل بوند فيها جوج. علاش؟ باسكو كاينه دي زيزوتوب، كاين لي زوتوب 35 و 37. خصكم تعرفوا بان 35 راه كاينه تقريبا 76% ديال لي زاتوم 35 لي زوتوب 35، ولي زوتوب 37 كاينه تقريبا 24%. دونك عليها بما ان كاين الفرق في لاماس، دونك كنشوفوا ريزوليسيون سبيكترومتر نو دون ديفيرونس بين دو غي شاك بوند. دونك هنايا لا برونش كيو، هنايا لا برونش. شوف قبل ما تقول شكون هي لا برونش بي ولا برونش ار، شوف واش كرواسون. دونك هنايا غادي هكا على ليمين، دونك كرواسون في اتجاه ديال ليمين، سافو دير غادي على ليمين هي لا برونش ار، وعلى الشمال هي لا برونش بي، وفي الوسط ديما لا برونش كيو. هذه لا موليكول اش سي. قبيله شنو موليكول شفنا لا موليكول اش بي ار. دونك هذه لا موليكول اش سي كلور. هذه شنو مولكيل؟ هذه نفسها هذه كلور هي اش سي، ولكن دابا شنو الفرق بيناتهم؟ هذه بالفريكونس، هذه شوف فريكونس بالهرتز، ها هي شوف هذا داك لاكس دي زابسيس كل مره كيفاش كنعطيوه على حسب الليتيراتور كلشي كتجبرو. دابا هنايا شوف هنايا في سنتيمتر موان زان نوم دون، وهنايا عندك بالفريكونس، وهنايا عندك بالانرجي لي الكترون فولت كل مره كيفاش. بون هنايا واحد سبيكتر اخر، هنايا بدلنا هنايا او ليو د الهيدروجين عندنا الديتوريوم، يعني سي اون ايزوتوب ديال اش كيقولوا له ديال خالص غير الديتوريوم بوحدو ما كاينش هيدروجين، ولكن الكلور فيه جوج، فيه 35 وفيه 37. دونك هذا واحد الرابيل. دابا يمكننا ننتقلوا ديريكتومون ان شاء الله للتي دي ديالنا، وغادي نمشيو من تمرين وغادي نحاولوا نديروا داكشي بشويه علينا ونفهموا. دابا شوف، وإذا عطيت لكم واحد الموليكول واحد لابون واحد الليزون وقلت لكم كالكولي لا فريكونس فيبراسيون او لو نوم دو فيبراسيون، عندكم العلاقات. العلاقه هي لا فريكونس نو 0 بار كتساوي 1 sur 2 pi c'est la racine carrée de 4 sur 1. صافي. وإذا قلت لك كالكولي لي زيتا énergétiques de vibration، عندك EV كتساوي هو H nu 0 H nu 0 facteur de V plus 1 du. إذا كتبتي H nu 0 بار خصك تضربها في الساعة. هاد التمرين أنا زدتو، هذاك كنديرو في الطابلو مع الطلبة في الحضوري، ما كانش الحضوري غنديرو دابا معكم يعني في التالي. دابا شوف معايا. دونك هادو طرابو ديريجي. دونك اكزرسيس رقم 1 فوالا هو داك كيسيون دو كولي عندكم تما. جي لكم هنايا واحد الانتقال من واحد ليطا فوندامونتال لواحد ليطا برومي ايتا اكسيتي بالنسبه للفيبراسيونيل. دونك هنا في ايكال 0 هنا في ايكال 1، ما بجوج بهم في ايكال 1. وشنو الفرق بين هذا وهذا؟ هذا واحد جي موان زا، واحد جي بلس 1. والجي علاش ما درتهاش؟ الجي ما يمكنش عندي الجي هنايا، ما يمكنش ننتقل الجي باسكو سي لا بوند كي هي بوند انترديت، ما يمكنش نمشي ليها. كيمشي بما اننا في ليطا روتاسيونيل كاينه في جي، اما غنمشي للجي موان زا ولا الجي بلس 1. الجي نفسها لا، سي لا بوند كي. دونك هنايا الكبيره جي بلس 1 هي لا برونش ار، الصغيره هي لا برونش بي. دونك جي موان زا من جي لجي موان زا هي لا برونش بي، ومن جي لجي بلس 1 هي لا برونش ار. شنو السؤال؟ العنوان ديال التمرين هو calcul de spectre de vibration, rotation ou phase gazeuse. En se basant sur les transitions vibrationnelles et rotationnelles, transition, ça veut dire V égale à 0 à V égale à 1, avec delta J, c'est plus ou moins 1,
sachant que leur niveau énergétique correspondant s'écrit à l'énergie, comment ça s'écrit. Ou à l'expression théodensité, ou à HC nu 0 bar, facteur de V plus 1 demi, à des vibrations. Zid la rotation, HC fois B fois G fois G plus 1. C'est-à-dire, ou sachant que B, il y a constante de rotation, à l'expression de la H, elle est pi carré I fois C. I, il y a le moment d'inertie. Ou mi, I est égal à mu fois R au carré. R, il y a la distance interatomique entre deux atomes. Donc, calcule les positions des longues d'onde des différentes transitions des bandes des branches R au P. Et calculer le spectre de rotation. Donc, j'ai oublié. Écriture des énergies de trois niveaux. À niveau fondamental, V égale 0. Au niveau excité V كتساوي 1 بالنسبة ل J moins 1 و J plus 1. اش غندير؟ غنشد هاد الاكسبرسيون هادي وغنمثل فيها. غنشبر V égale 0 نعطيه V égale 0 هادي نعملها V égale 0. دونك غتولي H C nu 0 bar fois 1 demi. ها هي. fois 1 demi. هادي بالنسبة ل 0 ها هي 1 demi. H C nu 0 bar fois 1 demi. واخا. والنص الثاني هذا غتعمل في كاع ما كايناش في كاينه غير جي هي الجي غتبقى هي ديك هي اش سي فوا بي فوا جي فوا جي بلس 1 ها هي مكتوبه كامله ها هي اش فوا سي فوا بي فوا جي بلس 1 هذه الروتاسيون دي فيبراسيون دابا نطلعو ليتا اكسيتي في كتساوي واحد دونك هنايا هاد ليكسبرسيون هذه اللي كتشوفوا هنايا ديال الفيبراسيون غادي نعوض في بواحد دونك هي اش سي نو 0 بار واحد زائد ان دومي هي 3 دومي ها هي واحد زائد ان دومي اش سي نو 0 بار 1 بلس ان دومي دابا هنايا جي موان 1 دونك هنايا الروتاسيون غنعوض في عود الجي غتولي جي موان 1 دونك هنايا اش سي بي جي موان 1 وهذه جي موان 1 بلس 1 جي موان 1 زائد 1 هي جي دونك هنايا جواب جي موان 1 فوا جي هذا النيفو هذا دابا النيفو الفوقاني اللي هو جي بلس 1 عاود في كتساوي واحد هي هنايا في كتساوي واحد هي واحد زائد ان دومي هي 3 دومي ها هي واحد زائد ان دومي اش سي نو 0 بار واحد زائد ان دومي بالنسبه للروتاسيون غادي نعوض جي بلس 1 دابا ماشي جي موان 1 دونك انا غتولي جي بلس 1 والجي بلس 1 بلس 1 هي جي بلس 2 ها هي جي بلس 2 دابا علاش درت هادشي هادو هما لي نيفو ديال هادي لينيرجي دي نيفو دابا نعملو يعني لا سوستراكسيون نقص هذا نقص منه هذا دونك اذا شديت دابا لا برونش بي هي هادي يعني هذا نقص منه هذا ودا نقص منه هذا ان دومي مع دومي تبقى لي اش سي نو 0 بار ها هي اش سي نو 0 بار وهذا ودا نقص منه هذا شوف هذا تبقى هو هذاك اش سي بي جي ا سي بي جي هنا جي موان 1 ناقص جي بلس 1 هي موان 2 جي موان 1 ناقص جي بلس 1 جي مع جي كتمشي كتبقى ناقص واحد ناقص واحد هي ناقص جوج دونك هي ناقص جوج ناقص جوج اس سي بي فوا جي ها هي دونك ديفيرونس دينيرجي د لا برونش بي هي هادي هاد من هنا لهنايا الفرق ديال الانرجي هو هذا هو اش سي نو 0 بار ناقص 2 اش سي بي فوا جي دابا نشوفوا هذا الفوقاني هذا ناقص الفوندامونتال هو لا برونش ار هذا الفوقاني ناقص هذا بالنسبه للفريكونس بحال هذا ان دومي ناقص ان دومي كتمشي كتبقى لي واحد نضربها في اش سي نو 0 بار ها هي اش سي نو 0 بار دابا نشوفوا الروتاسيون شنو هو الحاجه اللي كتعاود اش سي بي جي بلس 1 هي اش سي بي جي بلس 1 كيبقى لي هنا جي زائد جوج ناقص جي والجي مع الجي كتمشي كتبقى لي زائد جوج دونك زائد جوج ها هي زائد جوج ا 2 اش سي بي جي بلس 1 دونك شنو غندير دابا بور كالكول لو سبيكتر غادي نعوض كنعرفو في لا برونش ار هادي جي كتنطلق من 0 1 2 3 اكسيتيرا وبالنسبه لا برونش بي جي كتساوي ابتداء من واحد ما كاينش شي 0 1 2 3 ولكن هادو سون ديزينيرجي علاش ما نديرش انا كالكول فريكونس نعملو غير فريكونس يعني خصني نقسمها ماشي فريكونس نون دون نقسمها على اش سي يبقى لي غير نو 0 بار وهنايا اش سي غتمشي دونك اذا قسمتها على برونش بي ها الفوقانيه لا برونش بي دونك اذا قسمت على اش سي تبقى لي هنايا نو 0 بار ها هي وهنايا تبقى لي ناقص 2 بي جي
هذا برونش بي. ولا برونش ار غادي نقسم على اش سي غتولي عندي نو زيرو بار بلس دو فوا بي في جي بلس 1. ايوا دابا ار نديرو كالكول سبيكتر عندنا وغنعوضو في لا برونش ار ب 0 1 2 3 4 اكسيتيرا. وبالنسبه لا برونش بي غادي نمثلو من 1 2 3 ابتداء من 1 ما كاينش 0. دونك اجيو لهنايا ها شي واحد يحل سد الميكرو. شي واحد يشد الميكرو. باقي ما سديتو. فاطمه صافي فاطمه مولات الفوضى. واذا عندكم سؤال يمكن لكم توقفوني. اذا شي واحد بغى يوقفني دابا يقول لي شي حاجه ما فهماش ولا شي حاجه، المهم يمكن لي نوقف. غير دابا انا علاش قلت لكم تسدوا الميكرو، لان كيدير ليكو عندي وليكو كيدير صداع، سو كيفيت نتوما غتسمعوا الصداع الا ودا غتفتحوا الميكرو الا بالنسبه للسؤال وشي حاجه. شو دابا باش نكالكولي، شوف هذه هي نو زيرو بار، هذه لا برونش بي هي الوسطانيه ما كنشوفوهاش، ولكن شوف هاد لا برونش بي نبدا بلا برونش بي ار، لا برونش ار ها هي فين هي، نبدا بزيرو جي كتساوي زيرو، دونك زيرو غادي يولي عندي هنا بلوس دو بي جي هي نو زيرو بار زائد هي هادي سميتها واحد، سمحوا لي سميتها زيرو، ها هي نو زيرو بار ار زيرو، سافدير لا برونش ار بالنسبه لجي كتساوي زيرو، ها هي. دابا الثانيه يعني جي كتساوي جوج واحد، اسمح لي هادي جي كتساوي واحد دابا ماشي زيرو، دونك واحد زائد واحد هي جوج هي ربعة، ها هي بالنسبة لجي كتساوي واحد هي هاد لا برونش. شوف هنا ربعة، علاش ربعة؟ يعني ربعة هاد المرات ترجع نو زيرو با زيد عليها ربعة، النص ديال النص هنا عندي دو بي، وهاد النص هذا هي دو بي هي زائد ربعة بي. دابا عاود بالنسبة لجي كتساوي جوج زائد واحد هي ثلاثة في جوج هي ستة، ستة ديال بي، دونك ها جوج وها جوج وها جوج، دونك ار نو زيرو با ار دو ار هي سافدير لا برونش ار، وهنا دو سافدير جي كتساوي و 3 وهي غادية. ودو لوط كوتي هادي لا برونش بي هي هاد لا فريك هادي ليكسبرسيون هي نو زيرو، دونك جي كتساوي واحد هي ناقص دو بي، دونك سافدير غا نو زيرو بار ناقص دو بي، ها هي هادي سميتها بي واحد، سافدير كبدات من زيرو، هنا كبدا من زيرو ار زيرو، سافدير برونش ار زيرو، هادي لا برونش بي واحد، سافدير هنايا غتلقى ناقص دو بي، ها نو زيرو بار هي الوسط. عاود بالنسبة لجي كتساوي جوج، يعني جوج في جوج هي ربعة ناقص ربعة بي، ها هي ناقص ربعة بي هي هادي، ها بلا سمح ليا هي هادي جي كتساوي جوج ربعة، ها جوج وها جوج هي ربعة بي، وانت غادي يعني نو زيرو با بي 3 يعني جي كتساوي 3 وانت غادي. دونك هاد لا فورم دو سبيكتر كتجي هي طالعة في لانتونسيتي ومن بعد كتعاود، وهادي كذلك في الوسط خاوية، في الوسط بين هاد لي دو غي سونترال كتسموا دو بوند سونترال ولا دو غي سونترال، كاين واحد الفراغ المسافه بيناتهم هي 4 بي، وبطبيعه الحال بي سو ميزور اون سنتيمتر موازان بالنوم، دونك بحال هذا عندك لاكس بالسنتيمتر موازان، ولكن دا بحال ليكسبيرت اللي عطيتكم قبيله، واذا كانت بالالكترون فولت ولا بفريكونس هرتز ولا شي حاجه ديك الساعه بي حتى هي تكون بحالهم. داكوغ بون هذا هو لو سبيك دو روتاسيون بالنسبه للكالكول، ستادير كنديرو في السبوره. دابا خدينا هاد ليكسبرسيون هادي ها هي او جي في كتساوي سي زيرو با في بلس ان دومي بلس اش سي بي جي فاكتور دو جي بلس ان، هادي روتاسيون من الكالكول من خلال هاد الترانزيسيون من الكالكول سبيكتر او لو سبيكتر ديالي. دونك عاد نشوفو دابا في التمارين الاخرى شنو يمكننا نستنتجو ناخدو من هاد السبيكتر هذا. اول حاجه يمكنك تاخذ منها، واذا كان عندك سبيكتر واجد، حنا عندنا واحد التمرين بحال الشكل هذا، تاخذ منه بي وكتاخذ هذه جوج الحاجات، هي كتاخذ بي لا فالور ديالها وكتاخذ هاد لو زيرو بار، لو زيرو بار هي لو نون دوند، واذا عندك لو زيرو بار صافي دير وعندك لي ماس ديال لي زاتوم يمكنك تكتب لا كونسيكونس. دونك هذا التمرين الاول، شوف لو سبيكتر دو روتاسيون ما عنده علاقه بالسبيكتر دو فيبراسيون،
عطيتكم انا السبيكتر دو فيبراسيون عندهم علاقه. نقلب لكم دابا قبل ما نكملوا هذا التمرين هذا، نمشي نقلب لكم على سبيكتر ديال شي سبيكتر ديال الفيبراسيون. دابا هادو كلهم غوتاسيون، شوف هادو كلهم غوتاسيون، شوف هادو غوتاسيون. نقلب لكم على شي سبيكتر دو فيبراسيون بوحدو. شو نشوفوا انا هذيك السبيكت اللي عطيت لكم في الاول، هذا شوف هذا سان سبيكت دو فيبراسيون. شوف عندك اسيميتريكال سويتشين، سيميتريكال سويتشين، وعندك هنايا هذا سيزورين بالنسبه لموليكول دو. دونك عندك واحد لا بوند هي، واحد لا بوند هادي. دونك هنايا ما عنده علاقه بداكشي كنشوفو د الروتاسيون. الروتاسيون كتكون بعدا غير في لي غاز، وهذا سي ليكيد. وكاين يمكن يكون عندي الماء سو فورم دو غاز، غير وكان دابا هنايا كنشوف ها هو واحد الموليكول اخرى ميتيت بروبيت، هذا بوتان. هذا البوتان ها هو كنشوفو لي دو ترانزيسيون هنايا اللي هما دي فيبراسيون اسيميتريك سيميتريك اسيميتريك سويتشين كتكون ديما بلوز انرجيتيك كو سيميتريك سويتشين. دونك تري انتونس اوتور دو 3000 سنتيمتر موان 1. شوف هنايا ديفورماسيون، ها هما ديفورماسيون بحال دابا السيزورين، الروكين، تويستين، واغن اكسيتيرا، هادو كلهم كيجيو صغارين اوتور اونسو اقل من 1500. دونك هذا سبيكتر دو فيبراسيون، وهادو اللي وريت لكم سبيكتر دو روتاسيون. ها هو باش تشوفوا هذا روتاسيون، هذا روتاسيون، هذا. دونك هادو سون دونك روتاسيون فيبراسيون. بون غير كان في الروتاسيون كاينه فيبراسيون، هو هاد البوزيسيون هادي، هاد الوسطانيه هادي. داكوغ. دابا نكملوا على التيدي ديالنا. دونك شوفوا التمرين الثاني. فهمنا الشباب ياك؟ هادشي مزيان. هادشي هذا كنت كنتمنى نكون انا بلاصتكم قبل ما نمشي ندير لا ريشيرش، لان هادشي ما كنتش عارفو انا ملي كنت كندير البحث العلمي انا. بون الصراحه ما قريناش فيزيك، ما كانش كيقراو هادشي الناس الشيمي كانوا كيقراوه. Donc voilà, deuxième exercice, vous avez spectre de rotation de la molécule HF. Donc, شنو السؤال؟ Calculez les nombres d'ondes centimètres moins 1 des 4 bandes, ou des 4 raies centrales. 4 raies centrales, ça veut dire, à l'ouest la branche Q, c'est que la branche R جوج ou la branche P جوج. هذا هو 4 les raies centrales. يعني جوج من la branche R و جوج من la branche P. وفي الوسط كاينه c'est-à-dire la branche Q اللي هي interdite، وعندك في الوسط ديالها هي نو زيرو بار، هي لا فريكونس، ça veut dire le nombre d'ondes de vibration. Donc شوف انا نكتب لكم ليكسبرسيون دابا. نو زيرو بار ديال لا برونش ار سيكري نو زيرو بار فاكتور. شوف هنايا كاين واحد الخطا، ما عرفتش واش عقتو به ولا ما عقتوش. هنايا خصني نجي ستيلو، الحمد لله كاينه قضيه. هنايا خصني نضرب جوج، يعني 2 بي فوا جي بلس 1. وهذه ناقصها واحد الحاجه عاود، هذا بون ما عرفتش كيفاش وقع لي هذا الخطا. هذه خصك تضربها في بي. فوالا دونك سجل. دونك فوالا نو زيرو بار ديال لا برونش ار ساسكري كوم سا. نو زيرو بار هي الوسطانيه، هي هذه هي نو زيرو بار. فوالا هذه لو نوم دونك الوسطانيه. و بلوس لا برونش ستيلو هذه بلوس 2 بي جي بلس 1، يعني جي كتبدا 0 1، جي كتساوي 0 1. دونك هذيك كنا كتبناها جي كتساوي، دونك بدا من 0 عاود 1 ومن بعد نتا غادي جوج اي انسي دو سويت. هنايا جي كتساوي، هنايا كتساوي 1 جوج اكسيتيرا. هنايا الانقطاط، هنا نفس الشيء. سي بون. دونك السؤال هو تقلب على هاد 4 هاد لي نوم دون، ضرب بهم، ستادير يفو لي شيرشي. اول حاجه اللي باش كنبداو بعدا اكتب العلاقات. اكتب
Donc, la fréquence de vibration, le nombre d'ondes de vibration, on dit au bar de HF, il y a 1 sur 2 pi. C'est la racine carrée de K de HF. هاد K de HF راه معطيه في القاع ديال لا سيري من لي فالور ديالو. ولا ماس انت قلب عليها. دونك لا كونستانت دو فورس ديالها هي بحال كونستانت دو غيدور هي 160 نيوتن بار متر معطيه. ولا ماس هي نعاود ثاني شوف 1 في 19 باسكو اش اف عندك اف هي 19 و اش هي 1 في 19 على 1 زائد 19 مضروبه 10 à puissance moins 3 divisé par 6,023 هذا nombre d'Avogadro 10 à puissance 23. Le calcul donne 1,578 10 à puissance moins 27 kg. Donc le calcul, si je fais le calcul, 1 sur 2 pi, ensuite la racine carrée de 166 newtons par mètre sur la masse réduite ou 1,578 10 à puissance moins 27 kg. Le calcul, غادير الكالكول تاعك غنلقى نو زيرو بار ديال اش اف هي بيان سور غتلقاها بالمتر موان 1. يعني الكالكول ديريكت غتجي هي شحال كتجي هي 415333.3 ديال المتر موان 1. حولها لسنتيمتر موان 1 باسكو هو كيقول لك كيلكو نومدون دون سنتيمتر موان 1 ما كيقولكش خليها هكا. دابا وداش دي وقل لك سنتيمتر موان 1 تخليتيها هكا تعتبر خطا. دونك كتعرف المتر موان 1 باش 2 سنتيمتر موان 1 تقسم على 100 العكس ديال المتر باش 2 سنتيمتر كتضرب في 100 ولكن متر موان 1 باش 2 سنتيمتر موان 1 كتقسم على 100. دونك كنقسمو على 100 كتولي هي 4153 هي 4153.33 سنتيمتر موان 1. هذا لو نومدون. دابا هذا خصنا نقلبو على بي ونبدا نزيدو عليه دو بي. دابا هذا باش تلقى هذه الاولانيه نو زيرو بار ديال ار زيرو خصك تزيد ليها دو بي و بي فين هي خصنا نكالكوليوها. دونك باش نديرو الكالكول شوف عندي تما في القاع ديال هذاك عندي لا ديستونس انتيغاتوميك ولا ماس ريدويت انا قلبت عليها دونك المومون دينيرجي جو بو الكالكولي. دونك ار او شوف لا ديستونس انتيغاتوميك ديال لا مولكول اش اف معطيه هي 0.091 نانومتر 10 موان 9 متر. دونك ايش كتساوي لا ماس ريدويت هي on vient de calculer هي 1,578 10 à puissance moins 27 kg مضروبه في لا ديستونس او كاري هي كنلقى 13,27 10 à puissance moins 48 وهذه اليونيتي ديالها شنو هي كيلوغرام متر او كاري. هذه خصها تكون كيلوغرام متر او كاري باسكو هذا متر او كاري دي كيلوغرام. الوغ دابا pour calculer la constante de rotation B كتساوي H على 8 بي كاري فوا I فوا C وعوض التطبيق العددي. Donc H 6,63 10 à puissance moins 34 joules seconde sur pi 8 pi au carré. I لقيناها دابا عاد هي 13,27 10 à puissance moins 48 fois la vitesse de la lumière هي 3 10 à puissance 8 mètres par seconde. Le calcul donne شحال كيعطيني ليا 2109.26 المتر موان 1 حولها لسنتيمتر موان 1 قسمها على 100 هي 21,09 سنتيمتر موان 1. دونك شوف دابا نرجع لك لهادي باش نلقى نو زيرو بار ار 0 و ار 1 هادي غنزيد لها 2 بي وهادي غنزيد لها 4 بي. دونك شوف شنو غندير بي كتساوي هاد العدد هذا دونك نو زيرو بار ديال ار 0 يعني غنشد هاد نو زيرو بار نزيد عليها 2 بي فوا زائد بلس 2 بي. دونك 4153,33 plus 2 fois 21, donc ce qui donne 4195,51 سنتيمتر موان 1. هذه الاولى. الثانيه بالنسبه ل R1 غتزيد لها 4 دونك نو زيرو باغ اللي عندي هنا غتزيد لها 4 ديال بي وبي هي 21,09 دونك لو كالكول نو دون هذه 4237,69. ها هي les deux bandes de la branche R. دابا غادي نقلبوا على les deux bandes de la branche P. دونك غنشدو هادي غنقصو منها 2 بي نو زيرو بار غنقصو منها 2 بي وهادي غنقصو منها 4 بي. دونك فوالا نو زيرو بار بي 1 هي نو زيرو بار ناقص 2 بي. هادي نو زيرو بار عندها ديجا كالكولي 4153,33 ناقص 2 fois بي 2 fois 21,09 donc ce qui donne 4111,15 cm moins 1.
بالنسبه للاخرى بي 2 يعني نقصوا 4 عوض 2 غنقصوا دابا 4 يعني 0 بار ناقص 4 بي est égal à 4153,33 moins 4 b 4 fois 21,09 ce qui donne 4068,97 cm moins 1 d'où les 4 غي ها هما فين هما 4 بهم نبداو بالاولانيه لا برونش بي الاولانيه هي 4000 و ça veut dire 4068,97 و 4111,15 هادو برونش بي لا برونش ار دابا الوسطانيه ما كتبانش هي نيزيرو با دونك هنا لا برونش ار عندك الاولانيه 4237,69 اي الاخرانيه 4195,51 هادو 4 لي بوند 4 لي غي ديال لو سبيك دو روتاسيون تصور بان في شي تمرين يقول لك عطيني غير جوج غتعطي غير هادي وهادي هي 4111 وغتعطي 4237 صافي يعني هادي وحده د لا برونش بي وحده د لا برونش ار واذا قال لك 4 جوج من بي وجوج من ار واذا قال لك 6 3 من بي و3 من ار وانت غير دونك هذا تمرين باش تعرفوا تعاملوا مع سبيك دو روتاسيون دابا شوف التمرين عاود مقلوب شوف التمرين 3 vous avez un spectre infrarouge de la molécule CO CO هي الكربون l'oxygène CO monoxyde de carbone en phase gazeuse شوف هو كيدلك على طريقه en phase gazeuse ça veut dire كيقول لك هو في يعني tu peux avoir le spectre de rotation phase gazeuse. Donc, présente un ensemble de raies tels que les deux raies centrales. Tels que les deux raies centrales. Attaque raie centrale. Attaque l'oula de P ou l'oula de R. Donc, tels que les deux raies centrales ont pour nombre d'ondes. Attaque. ملي كيعطيك وحده صغيره وحده كبيره هذه الصغيره وهذه كبيره هذه الصغيره هي د لا برونش بي وهذه الكبيره هي د لا برونش ار الاولى في لا برونش بي والاولى في لا برونش ار دونك 2139,43 سنتيمتر موان 1 وهذه 2147,08 سنتيمتر موان 1 دونك انا عملت واحد التمثيل بيناتهم المسافه 4 بي دونك في الوسط هي لا برونش كيو هذه على الشمال هي لا برونش بي دونك sur la droite c'est la branche R. عندنا les positions de chaque branche, de chaque bande. Voilà. شنو مطلوب؟ شنو السؤال؟ Quelles sont les valeurs de la distance interatomique et la constante de force? جوج الحاجات. خصني la constante de force وكيخصني la distance interatomique. يعني المسافة اللي كتفصل بين سي و. دونك هنا غنستعملو بزاف د الحوايج. دونك هنا غنقلب. دونك غنبداو مثلا نقلبو على بي. بي غنشبر هادي ناقص هادي ونقسم على 4. ها هي باش لقيتو 4 بي 4 بماذا تساوي؟ تساوي هاد الفريكون هاد النوم دوند هذا الكبير ناقص النوم دوند هذا الصغير هادي 4 بي دونك باش تلقى بي قسم على 4 دونك 4 بي كتساوي 2147,08 ناقص 2139,43 si vous divisez par 4 vous trouvez B ها هي هادشي بسنتيمتر موان هي 1,9 تقريبا جوج 1,9 سنتيمتر موان 1 دونك بي اش كتساوي اش على 8 بي او كاري اي فوا سي انا كنقلب دابا على اي المومون دينيرسي دونك غنشد اي نطلع الفوق وبي نهبط لتحت ولكن كاين واحد الغلط يطيحوا فيه الطلبه شو الغلط اللي غيطيحوا فيه شوف بي غيخليها بسنتيمتر موان خصك حولها للمتر موان ما تخليهاش شوف انا كانت عندي بي ب 1.9 سنتيمتر بالمتر دونك سنتيمتر موان 1 باش تحولوا لمتر موان 1 ضربها في 100 دونك هنا غتولي 191.25 متر موان 1 ها هي شوف محوله ها هي محوله كتشوفها مزيان هنايا انا كندور عليها ما عرفتش واش كتشوفوا داك الكورسور هو كيدور دونك كالكول ديال المومون دينيرسي ها هو من بعد ما حولت هنا بي بالمتر موان 1 كنلقى بان اي كتساوي 146.39 10 بيسونس موان 48 كيلوغرام متر كاري دونك هذا اش كيساوي 1000 فوا ار او كاري مومون دينيرسي خصني نقلب عليه دونك قلب بعدا المومون دينيرسي اسمح لي الماس ريدويت هي لا ماس ريدويت خصني نقلب عليها عاد نلقى لا ديستونس انتيراتوميك دونك لا ماس ريدويت كنعرف الكربون 12 وكنعرف الاكسجين 16 دونك 12 فوا 16 ديفيزي بار 12 بلس 16 10 بويسونس 3 باش تحول من الغرام للكيلوغرام
ومن تحت هنا النيميراتور عندك النوم دافوغادرو هي 6.023 كتعرفوا شنو النوم دافوغادرو؟ النوم هو العدد ديال لي زاتوم خصو يكون باش يكون عندك اون مول. Donc si vous faites le calcul, on trouve que la masse réduite est égale à 11,38 10 à puissance moins 27 kg. Donc بما ان I كتساوي 1000 fois R au carré, donc RE au carré, RE كتساوي donc la racine carrée de I sur 1000. Donc هي إذا درتو التطبيق العددي دونك كنلقاو بأن RE كتساوي 1,13 10 à puissance moins 10 متر وبالنانومتر هي غادي تولي 0,113 نانومتر. هذا لا ديستانس انتيراتوميك. داكور بون. دونك تفهمنا. اجي كنشوف كندوز ما قلبتش على انا نسيت واحد الحاجه ما قلبتش كيطلب لك جوج الحاجات هنا واحد الحاجه ما قلبتش عليها. قولوا لي الشباب شنو ما لقيتش هنا لا عاد لقيت هذه التي فاهم ستيلو لا عاد لقيت لا ديستانس انتيراتوميك هذه ولكن لا كونستانت دو فورس ما لقيتهاش نسيتها. وكيفاش ندير باش نلقى لا كونستانت دو فورس؟ دونك هذه خصنا نزيدها لكم. دونك شوف عندي نو زيرو بار هي غنشد انا هذه غادي نجمعها ونقسم على جوج. يلاه شي واحد عنده لا ماشين يفتح الميكرو ويخدم معايا. شي واحد الماكينه الحساب غيحلها ويدير معايا الكالكول ويرد عليا. دونك ما تخلونيش ندير الكالكول بوحدي. كتسمعوني ياك؟ دابا كنديرو شوف انا غنكتب هنايا غنخدم هنايا قدامكم باش تشوفوني باش تبقى عاقلين عليها. سجلت 2143.255. دونك ني زيرو بار ايكال شحال 2143 43 وي فاصلة 255 سنتيمتر موازي. فاصلة شحال؟ 255. قول لي فاصلة 3 وصافي نديرو فاصلة 3. هذا سنتيمتر موان 1 هذا موان 1 صافي. هذا كيساوي 1 sur 2 pi c de pi c la racine carrée de k على 100. كتشوفوا هادشي كنكتب ولا ما كتشوفوش؟ وي مسيو. صافي. دابا ك شنو غتكون كتساوي؟ شوف ك يعني هاد دو بي سي غنضربوها في نو زيرو بار في هادي او كاري يعني هذا او كاري. دونك هادي غنحولوها لمتر موان 1 دونك غتجي هي 2400 3 والفاصلة زولها جوج زيروات يعني 3. قلتي لي تينا 255 ياك؟ وي فاصلة 5 هادي او كاري هادي واحد هادي واحد واخا هادي مضروبة هادي في جوج بي سي au carré مضروبة في 100. يلا شكون عمل الكالكول و100 عاطيها لكم هنا 100 هي لا فالور ديالها 100 قلبت عليها هي 11.38 10 موان 27. يلا شو يدير الكالكول
كتب بعد هادي مي ديال سي او كتساوي 11.38 10 أس ناقص 27 كيلوغرام غادي تضربها 2 بي سي او كاري 2 بي يعني 4 بي او كاري سي او كاري هي 3 دي 7 بويسونس 8 او كاري. يلا شي واحد خصو يلقى لنا الكالكول يلا. شتي دابا نسيت شي حاجه شحال الثمن خصنا نضربو واش نديروها كنا كنديرو هادشي مباشر. دونك عندي حتى واحد ما دار الكالكول. يساوي مضروبة في 4 يساوي مضروبة 3.14 يساوي مضروبة في 3.14 يساوي مضروبة في 3 يساوي مضروبة في 3 يساوي مضروبة في 11,38 1858 واقيلا. بلاتي باش نوطيها. شوف أكد أنا خرجت لي 1858.15 أصلا 100 بلاتي 1858 فاصلة 15 أتأكد نكون خطيت شي حاجة. دونك هذا غادي نضربوه حنايا ودرنا 10.27 دونك انا عندي هنايا وعندي مضروبة في 17 بويسونس 8 17 بويسونس 16 16 هي موان 11 واحد جوج 3 4 5 6 7 8 9 11 عندك صح هي هذيك 1855 ياك 1850 دونك تقريبا كتجي هي ايكال هي كا ايكال 1800 انا كنلقى 55 فاصلة 5 فاصلة شي حاجة فاصلة جوج دونك نيوتن متر ولا تيان دونك هذه هي العلاقة هذه هي كا اللي كنجاوب دونك هذه كان كيخصني نجاوب عليها بهذه الطريقة هذه سمحوا لي نسيتها لأن باش كتعرف هادشي حي أن كنت كندير الكالكول وداكشي هاد الكيسيون نسيتها وهادشي كيوقع لكم حتى في الامتحان أن بعض لي كيسيون الطلبة كينساوهم دونك هذه نيوتن باغ متر كا لا كونستونط دو فورس ديال هذه نتوما تعاودوها بشويه عليكم دونك هذا كنعطيكم الحساب كيفاش ديروا صافي بدينا بنو زيرو باغ لقيناها من هنايا هذه زايد هذه تقسيم جوج كتلقى هي هذه وهذه كتخرج منها لا كونستونط دو فورس ها هي هذه كتعملها او كاري كتضربها في هذه او كاري هي 2 بي سي او كاري فوا مي كطلع الفوق كدير الكالكول ديالك كتجي هي 1800 تقريبا 55.2 ديال نيوتن باغ متر دونك هذا فيما يخص التمرين الثاني الثالث دابا ندوزو التمرين الرابع مزيان كتستافدوا كنظن كنا كنديروا هادشي مباشره ونخليكم نتوما ديروا الكالكول كنتو غتستافدوا اكثر الله اعلم ماشي بحال حاجه موجوده دابا سمعوا ليا دابا واحد السؤال غريب عندكم البروم كاين فيه دو زيزوتوب كتعرفوا ديزوتوب سافدير النويو ماشي بحال كاين نويو اللي فيه 79 وكاين نويو اللي فيه 81 c'est-à-dire لو بروم composé de deux isotopes 79 et 81 dont des proportions sensiblement égales. Ça veut dire 50% pour 79 et 50% pour 81. Ça veut dire تقريبا قد
on considère que la constante de force des liaisons ne subissent pas d'effet isotopique. Ça veut dire ne subissent pas d'effet isotopique. Ça veut dire la constante de force ديال البروم باسكو عندنا اش بي ار ديال 79 و اش بي ار ديال 81 بحال بحال لا كونستانت بحال بحال constante de force reste la même. Donc la constante de force ne subissait pas d'effet isotopique. On prend la même valeur pour les deux molécules. Un appareil spectromètre, ça veut dire un appareil ne permet pas de différencier entre deux raies distants de 0,1 cm. C'est-à-dire la machine اللي كناخذوا بها les spectres, يعني deux raies اللي بعيدين على بعضهم 0,1 سم ما كتفرقش بيناتهم. يعني بالنسبه لك بدا عندك دو بوند قدام بعضهم الفرق بيناتهم هو 0,1 سم موازا بالنسبه للسبكترومتر غيشوفهم بحال وحده. يعني بالنسبه لهاد لي فيبراسيون اش بي ار ديال 79 و اش بي ار ديال 81 واذا كان الفرق ديال الفيبراسيون بانوا فوق 0,1 سم موازا غنشوفوهم الفرق بيناتهم. واذا كان الفرق بيناتهم اقل من 0,1 ça veut dire on va pas voir la distinction, on va pas voir la différence. السؤال اسمع l'appareil peut-il distinguer les raies du spectre d'absorption H79Br et celle de H81Br. Donc, bromure d'hydrogène, 81 79, واش غنلقاو الفرق بينهم بالنسبه لهذا l'appareil اللي la sensibilité de l'appareil هو 0,9. Donc غنشوفوا الفرق بيناتهم واذا لقينا اقل من 0,1 cm, il n'y a pas de différence. وإذا لقينا فوق 0,1 cm moins 1, l'appareil peut avoir la différence entre les deux. Donc شنو غنديرو؟ غنقلبوا على الفيبراسيون د اش بي ار ديال 81 و اش بي ار ديال 79 ونشوفوا شنو الفرق بيناتهم. Donc voilà, je repose la question. On suppose que K, la constante de force ديال 79 وديال 81 بحال بحال. Donc, l'appareil sensible en spectromètre infrarouge, delta nu bar, c'est 0,1 cm moins 1. Ça veut dire la sensibilité de l'appareil. On veut voir si l'appareil peut différencier entre nu bar HBR 79 et nu bar HBR 81. Donc, أول حاجة نقلب على la masse réduite. Donc, la masse réduite de 79 HBr. Donc, 1 في 79 لأن 79 بروم 1 في 79 والهيدروجين 1 في 79 زائد 1 زائد 79 نضربها في 10 puissance moins 3 divisé par nombre d'Avogadro est égal à 1,639 10 puissance moins 27 kg. بالنسبة ل 81 la masse réduite de 81 est 1 multiplié par 81 divisé par 1,81, 1 plus 81, 10 moins 3 divisé par le nombre d'Avogadro est égal à 1,64, 10 à puissance moins 27. Déjà, la masse réduite ديال 81 كبيرة من la masse réduite ديال 79 باينة. دابا نقلبوا على la fréquence ديال 79. La fréquence nu bar ديال 79 هي 1 على 2 pi c la racine carrée de K, BR, H, على mu ديال هاد فوالا كنلقاو هذا وهذه لا هذه ديال 79 هذه 81 عاود 81 1 sur 2 pi c la racine carrée de KBR ديال K ديال BR HBR. donc K هاد K هذه وهذه بحال بحال وهنا mu ديال 81. Donc, la constante de force KHBR est معطية في القاع ديال هذاك هي 412 نيوتن par mètre. Donc, on fait le calcul ديال الأولى وديال الثانية, on remplace donc 1 sur 2 pi, c'est-à-dire C, la racine carrée de K هي 412 وهنايا la masse réduite هو 1,63 etc. On fait le calcul كنلقاو شوف بالمتر موان 1 كنلقاو 265 944,97. باش تحول المتر موان 1 سنتيمتر كنقسمو على 100 كتولي هي 2667,44 سنتيمتر موان. بالنسبه للكالكول غنعاودوها ل 81 دونك هي 1 sur 2 pi c racine carrée de même constante de force هي 412 divisé par la masse
celui كتبدل شويه 2065 1863,89 mètres moins 1 on divise par 100 يعني كنقسموا على 100 باش pour convertir le mètre moins 1 pour le centimètre moins 1 هو كتولي 2658,100 نديروا لا ديفيرونس بيناتهم دابا نديروا دلتا نيبار الفرق بينات جوج لي بوند هادو لي جوج لي فريكونس اولا النوم دوند شوف هذا ناقص هذا كيعطي 0.8 ولا لا سونسيبيتي قلنا 0.1 دونك 0.8 كبيره ستادير اون فا فوار واذا كانت صغيره كنقولها اون فا با فوار ما كاينش لا ديفيرونس اذا كانت كبيره نقول وي هي لا ديفيرونس دونك كونكلوزيون بما ان دلتا نيبار تساوي 0.8 centimètre moins 1 plus grand que 0.1 centimètre moins 1 هذه هي sensibilité de l'appareil ce qui veut dire qu'il est capable de distinguer entre les deux raies c'est-à-dire هذا l'appareil هذا il peut distinguer entre les deux raies très bien كنظن الاكزرسيس الاخراني ها هو دابا هذا اللي كان ما عطيتوش العام اللي فات دونك الاكزرسيس الاولاني وهذا الخامس ما عمرو تعطى دابا غادي نشتغلوا على واحد سبيكت حقيقي سيبوزون بان في اللابوراتوار هذا ملي كتشوفوا دي دوبلي كتعرفوا اش سي دابا عندك واحد سبيكت حقيقي ها هو عندك لاكس دي زابسيس بالسنتيمتر مثلا ولكن كاين واحد المشكل لاحظ معايا شوف كاين شي طلبه يتخربطوا يزال لهم من الجهه اليمين هي لا برونش ار لا شوف انا كتبها لك لا برونش بي هي اللي على اليمين دابا ولا برونش ار هي اللي على الشمال علاش لان لاكس مقلوب شوف هي غاديه وكتكبر من الجهه اليمين غاديه لجهه الشمال شوف هنا 2000 2700 2800 اكسيتيرا اكسيتيرا 3000 3100 donc تجاه ديال لي فالور غرونديسونت سي فيغ لا غوش دونك هذه هي لا برونش ار دابا وهذه هي لا برونش بي ما كيمشي هاد الاعداد هادو غتلقاو هما غاديين هما كيتزادوا على الجهه الشمال السؤال ما هو donc un spectre d'absorption de la molécule vibrationnelle ça veut dire rotation vibration de HCl dont la transition entre l'état fondamental et le premier état excité. La direction R, ça veut dire la branche R à gauche, la branche la droite et à droite la branche P. Donc on a fait la direction et la branche. Tu venez première question déduire le nombre d'ondes 1 sur lambda HCl هي الاولى يعني النوم هذا زايد هذا تقسيم جوج غتجيك هي هذه لا برونش كي هنايا دونك هذه لا برونش ار هذه لا برونش بي ولا برونش كي هي الوسطانيه هذه هاد لا بالو هذه مع هاد لا تقول لي استاذ ما كيبانوش مازال هنا بصح ما كيبانوش مزيان ولكن نقدروا نكبروا الصوره ويبان هذه 2906 هذه 2800 يمكن 87 ولا شي حاجه وفا فواغ انا بون هنايا الصوره على صوره ما بقاش كتبان هنا سكان دونك داكشي اللي صيفط لكم يمكن احسن من هذا اذا كبرتوا الصوره غادي يبان لكم انا نشوفوا كوريجي شنو كتبت هنايا وشنو كتبت هنا دونك لا فالور دو 1 سور لوندا ديال اش سي ال او لا نيبار اش سي ال هي هذا العدد زائد هذا العدد تقسيم جوج غيعطيك هذا العدد الوسطاني شوف شنو درنا دونك انا عطيت هذا العدد شوف هذه لا برونش ار هذه بدايه لا برونش ار هذه نهايه لا برونش بي دونك هنايا 2865 وهنايا 2906 دونك نجمعهم ونقسموهم على جوج دونك بي نشوفوا بي ديك الساعه دونك قبل ما ندير هذه شنو درت انا بغيت نقلب على بي بصح ما جاوبتش على السؤال هذا يعني ما بديتش بالسؤال هذا ديدوير لا فالور دو 1 سور لوندا اش سي ال ومن بعد كيقول لك ديدوير لا كونستون دو روتاسيون بي اي لا كونستون دو فورس كا دونك انا شديت بديت كنجاوب وصافي بغيت نجاوب على بي هي الاولانيه ما عرفتش علاش نورمالمون حاولوا هذه نصيحه انا ما عملتش بها اليوم هو انكم تجاوبوا بالترتيب يعني بما ان انا سولتك على اش 1 سور لوندا دو اش سي ال جاوب على هذه بعدا باش نجاوب على هذه انا قلت لكم نشد هذا زائد هذا تقسيم جوج يعني نشد هذا العدد هذا يعني 2000 ça veut dire 2906 plus 2865 divisé par 2 donc vous aurez numéro bar ديال HCl هذا هو الجواب على السؤال الاولي هذا غنديرو من بعد دابا انا غنحاول نجاوب على السؤال الثاني اللي هو كيقول لك puis calculer déduire la constante de force la constante de rotation BHCl بي كنعرفوا في الوسط هذا بين الماس بين هنا وهنا 4 وهادو جوج شنو درت جوج طرق مختلفه
دونك جي في دو ميثود. الميثود الاولى سهله ودابا اي طالب غناخدها له صحيحه. شوف غنشد هادي ناقص هادي ونقسم على 4. دونك بي كتساوي 2906 موان 2865 ديفيزي بار 4 هي 41 على 4 هي 10.25. هذه الطريقه سهله. شد هادي ناقص هادي تقسيم 4. طريقه اخرى شنو هي؟ واش شديت سبيكتر كامل. شوف سبيكتر كامل ستاتيستيك باسكو هاد الاعداد الفرق بيناتهم خصو يكون 2 بي 2 بي 2 بي. دونك ودير ستاتيستيك هادي ناقص هادي وهادي ناقص هادي وهادي ناقص هادي وهادي وممكن تشوف الفرق شحال وكندير ستاتيستيك. دونك شوف شديت هنا واحد الطابلو شديت لا برونش بي الفرق الاولى الثانيه هنا. دونك كاين اللي لقيت 21 22 23 23 24 24 25. دونك ما كنلقاش ديك العدد كونستون كنلقى واحد الفرق صغيور. ولكن في لا برونش ار لقيت 20 19 18 18 14 21 14. دونك الاعداد ماشي فريمون كاينه شي ايغور ديال اكسبيريمونطال. اش كندير انا؟ شحال العدد عندي؟ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 و10 هي 20 وكنقسم على 20. دونك انا شديت هنايا لا موين هي 20.31 كتساوي 2 بي. هذه 2 بي عاد بي خصك عاد تقسم على 2. دونك بي بلي ستاتيستيك كنلقى 10.15 السنتيمتر موازان بالمتر موازان هي 1015. وهذيك ديريكتومون اللي درت انا هي 10.25. دونك بحال بحال تقريبا. شوف هذا 10.25 شديت هاد لا برونش كي الفرق بيناتهم 4 ديال بي شديت الكبيره ناقص الصغيره قسمت على 4 هي 10.25 سنتيمتر موازان. وهادشي اللي عندي هنايا هادشي اللي عندي هنا في ستاتيستيك شديت انا كل وحده من هاد لي بوان هذا السبيكتر هذا الفرق بين هادي وهادي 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 وانا غادي وانا غادي وعمرت الطابلو. هاد الطابلو هذا والاعداد ماشي بحال كل مره شحال كنلقى. ولكن شديت ديت لا موين كنلقى بي كتساوي 10.15 سنتيمتر موازان فرق صغير. دونك هذا بسنتيمتر هو دابا تحولها متر موازان ضربها في 100 هي 1015 سنتيمتر موازان المهم متر موازان. دونك هذا هو بي. دونك انا جو بو كالكولي لو مومون دينيرسي. دونك عندي بي هذا العدد هذا بالمتر موازان كتساوي اش سور 8 بي او كاري فوا اي فوا سي. Donc, je suis en train de chercher le moment d'inertie I. Donc, je vais B, on l'a I. Donc, je fais l'application numérique. Je trouve DNA égale à 2,757 10 à puissance moins 47 kg mètre carré. Donc, à le moment d'inertie. Donc, maintenant, le spectre ديال هذا ديال الموليكول هذا ديال اش بي اف اش سيل. دونك شوف درت واحد القضيه اخرى. دابا لقيت اي كتساوي نورمالمون دونك اي هي هادي هي 2,7 10 puissance moins 47 كيلوغرام متر كاري هي ميو فوا ار او. دونك ار او كتساوي اي لا راسين كاري دو اي سور ميو. و مو بالنسبة لأشبير جو بو الكالكولي ولا سي ديجا كالكولي جو سي با و جو لي كالكولي. اش سي ال هادي ماشي دابا درت واحد الكالكول معرفتش. شوف كيقول لكم في لا ناتور كاينه الكلور 35 كاينه 76% والكلور 37 كاينه ب 24%. دونك شنو شديت انا؟ هذا بالنسبه لا ماس ريدويت باش نخدم واش ب 35 37 شديت 35 كالكوليت ب 35 كنلقى هذا العدد و37 عاود قلبت ب 37 كنلقى هذا العدد وضربت هذا في 25 هذا ضربته في 75% ولا 76% وهذا ضربته في 24%. دونك شنو درت انا؟ شديت هذا العدد اللي لقيت ديال الكلور 35 اللي لقيت المي. كان يمكن واحد فيكم يشد غير وحده فيهم وصافي هي اللي كاينه اغلبيه هي 35 يشد غير هذا العدد ويمشي يبدا الكالكول ديالو. ودي درتيها راه نورمالمون نقدروا ندوها صحيحه. انا بغيت نديطايي مزيان شديت هذا الكلور 35 كاينه 76% دونك هذا ضربته في 76 وقسمته على 100. هذا اللي لقيتو الماس ريدويت ديال 35 والماس ريدويت 37 ضربته في 24%.
ولقيت واحد مي بيناتهم هي 1.61 10 موان 27. وشنو الفرق بيناتهم؟ شوف هذه 1.61 هذه واحد تقريبا قد هذه تروازيام شيف 4 وهذه تروازيام شيف 7 وهذه تروازيام شيف 5. دونك تقريبا بحال ماشي ما كاينش شي مشكل. يمكن لي نحتفظ غير بهذا الكلور 35 بالنسبه لماس ريدويت. دونك عندي لا ماس ريدويت هي 1.61 هذاك. لو كالكول ها هو فين هو، ها هي لا ماس ريدويت. عندي المومون دينيرسي، عندي لا راسين كاري تعطيني لا ديستونس انتراتوميك هي 0.13 نانومتر. دونك السؤال شنو كان عندي؟ السؤال ها هو السؤال كيقول لك قلب على النوم دوند اللي مازال ما قلبتش عليه. كيقول لك قلب على لا كونستون دو روتاسيون بي و لا كونستون دو فورس. الحقيقه هذيك لا ديستونس انتراتوميك ما طلبوهاش منا، حنا زدناها صافي. اما دابا ما طلبهاش منك ما ديرهاش. دونك لا كونستون كيطلب منك على كونستون دو روتاسيون بي، ما طلبش منك لا ديستونس انتراتوميك. انا جلي كالكولي كومون باش تعرفوا كيفاش كنديروا الكالكول. دابا خصنا الكونستون دو فور. دونك خصنا لا كونستون دو فورس كا اش سي ال، وخصنا بعدا نوم دوند نو زيرو بار، وعاد نقلبوا على كونستون دو فورس. دونك لا سويت. دونك من بعد ما لقيت لا ديستونس انتراتوميك ماشي مطلوبه في الحقيقه، غير باش نوريكم كيفاش كنديروا الكالكول. دونك كونستون دو فورس عندي لا كونستون دو فورس كتعرفوا العلاقه عندكم، العلاقه لا فريكونس هي 1 sur 2 pi c la racine carrée de k cl sur mu. وهذه باش تلقاها هي لا موين. دونك عندك هنا لقيتها هي فين لا فالور، ها هي 2885.5 سنتيمتر موان 1. وإذا حولتها لمتر موان 1 هي زيد لها واحد الفاصلة لهيه. دونك هي 288.550 متر موان 1. باش لقيت هادي، شوف هاد العدد هذا باش لقيتو كتشد هاد الفريكونس هادي زايد هادي تقسيم جوج. دونك هادي زايد هادي تقسيم جوج، ها هو ها هي نو زيرو بار ديال اش سي ال. هادي زايد هادي تقسيم جوج، ها هو كتجي هي 2885.5 سنتيمتر موان 1. حولها لمتر موان 1 زد لها زيد ضربها في 100 هي 288.550 متر موان 1. دونك دابا بما ان لقينا le nombre d'ondes, pour calculer K, il faut élever au carré. Voilà, la constante de force كتساوي nu 0 bar ديال HCl مضروبة في 2 pi c au carré مضروبة في mu. Donc je fais l'application numérique, je trouve bien la constante de force كتساوي 477,77 newton par mètre. Donc je pense بأن donc fin ديال TD. Merci pour votre attention. ودابا غنشوفو نطلقوا لكم الأسئلة.